قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، إن الله خلق للجنة أهلا خلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم، وخلق للنار أهلا خلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم. صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا غضب أحدكم وهو قائم فليجلس، فإن ذهب عنه الغضب وإلا فليضطجع. صحيح أبو داود. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن اللعانين لا يكونون شهداء ولا شفعاء يوم القيامة. صحيح مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث بها نفسه مات على شعبة من نفاق. صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يلقى إبراهيم أبيه فيقول: يا رب إنك وعدتني ألا تخزني يوم يبعثون، فيقول الله: إني حرمت الجنة على الكافرين. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أخشى عليكم شهوات الغي في بطونكم وفروجكم ومضلات الهوى. صحيح الترغيب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تنزهوا من البول فإن عمت عذاب القبر منه. صحيح الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات أو ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونوا من الغافلين. صحيح مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل المؤمنين إسلاما من سلم المسلمين من لسانه ويده، وأفضل المؤمنين إيمان أحسنهم خلقا، وأفضل المهاجرين من هاجر ما نهى الله تعالى عنه، وأفضل الجهاد من جاهد نفسه في ذات الله عز وجل. الحديث عند الإمام الألباني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ماء الرجل أبيض وماء المرأة أصفر، فإذا اجتمع فعلى مني الرجل مني المرأة أذكر بإذن الله، وإذا على مني المرأة مني الرجل آنس بإذن الله. صحيح مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله العبد نادى جبريل: إن الله يحب فلان فأحببه، فيحبه جبريل، فينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلان فأحبه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. رواه البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجرين. صحيح مسلم. عن سيدنا أنس قال: ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم من النبي صلى الله عليه وسلم، وإنه ليسمع بكاء الصبي فيخفف مخافة أن تفتن أمه. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق 3 ليال إلا على زوج 4 أشهر و10. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يضرب الصراط بين ظهري جهنم، فأكون أنا وأمتي أول من يجيزه، ولا يتكلم يومئذ إلا الرسل، ودعوة الرسل يومئذ اللهم سلم سلم. رواه